واش عمرك حسيتي بأنك عييت؟ كتخدم، كتجري، كتفكر بزاف، ولكن مع ذلك قلبك ما مرتاحش. كاين واحد السر بسيط ولكن قليل اللي كيطبقو: ذكر الله. الله تعالى قال: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بزاف ديال الناس كيقلبوا على الراحة في الفلوس ولا في السفار ولا في الناس، ولكن الراحة الحقيقية راه في القرب من الله. جرب دابا غير 60 ثانية، قول: سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ورددها من قلبك ببطء كأنك كتشرب من نبع صاف. غادي تحس بشي طمأنينة بحال نسمة كتدخل لقلبك. هذه هي الروح كتغتي بحال الجسد من اللي كيجوع. الراحة الحقيقية ماشي برا، راه في داخلك. قلبك محتاج الذكر بحال الجسد محتاج الماكلة. خصص كل نهار 3 دقائق غير لذكر الله وغادي تشوف الفرق. التحدي ديال اليوم: قبل ما تنعس سد عينيك واذكروا الله 100 مرة، وجي كتب لينا غدا في التعليقات شنو حسيتي. ما تنساش تشترك في القناة حيث هاد السلسلة غير بداتها والجاي أقوى، وخلي الجرس شاعل باش توصلك 3 دقائق اللي تقدر تغير بها حياتك.